اهلا بيكم. ان شاء الله النهارده هنتعلم مع بعض ازاي ان انت تصمم تصميم سوشيال ميديا زي اللي قدامك على الشاشه دوت. كمان من خلال الدرس ده هتتعلم ازاي ان انت تعمل عمليه ماتش كولر للعناصر اللي انت بتستخدمها اثناء التصميم. بالتالي هيطلع معاك تصميم سوشيال ميديا احترافي وفي عمليه دمج احترافيه بالشكل ده، ودي هتكون نتيجه درس النهارده. ومن غير ما ندخل في تفاصيل كتير يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبتدي خلونا نصلي على الرسول الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا حسام سمير بتاع ديزاين. إن شاء الله النهاردة زي ما شفت في مقدمة الفيديو دوت هتتعلم إزاي تصمم تصميم سوشيال ميديا احترافي، وفي نفس الوقت إزاي إن إحنا بنعمل عملية ماتش كولر للعناصر اللي إحنا بنستخدمها أثناء التصميم، بحيث إن عند الإخراج أو عند حفظ التصميم ما يبانش إن أنت جايب كل عنصر لوحده. بالتالي دي اهميه ان انت تتعلم الدمج اثناء ما انت بتصمم، خصوصا نوعيه التصاميم السوشيال ميديا بتحتاج ان انت تعمل عمليه تجانس في العناصر بتاعتك، بحيث في الاخر المنظور يطلع ان هو منظور واحد وان مش كل عنصر انت جايبه من حته. بالتالي ده اللي انت هتتعلمه النهارده، فخلونا نبتدي ونروح للجزء العملي. اول حاجه هتروح تفتح برنامج الفوتوشوب بتاعك وهندخل المقاس 1080 في 1080. الوحده هتكون بيكسل، وهنتاكد ان احنا مختارين RGB color عشان ده تصميم للسوشيال ميديا. بعد كده هتدوس كرييت، هيفتح معاك نافذه العمل بتاعتك. اول حاجه هنبتدي نصممها هي الباك جراوند الاساسيه اللي هيكون قايم عليها التصميم دوت. بالتالي هننزل تحت نعمل تاثير سولد كولر وهندخل فيه القيمه التاليه بحيث ان ده يكون اللون الاساسي للباك جراوند بتاعتنا. بعد كده هنبتدي ان احنا نعمل لاير جديد فاضي تماما، وهتروح لاداة البرش تتاكد ان هي برش ناعم، يعني القيمه هنا 0، وهنختار اللون الابيض. بعد كده هنحاول ان احنا نصغر البرش بتاعنا من الدال والجيم بالشكل دوت، وهتيجي في منتصف تعمل بوينت او نقطه واحده. بعد كده هندوس كنترول زائد حرف التي عشان نبتدي ان احنا نغير في الحجم بتاعها، وهنبتدي ان احنا نكبرها بشكل متوسط بالمنظر دوت، وهتدوس انتر في الكيبورد بحيث ان هو هيطلع معاك النتيجه بالمنظر ده. بعد كده محتاجين ان احنا نقلل او نخف حده الاضاءه بتاعتنا. بالتالي هنبتدي نروح لقائمه فلتر فوق ونختار منها بلور، نختار منها بوكس بلور. بعد كده هنبتدي ان احنا نزيد في القيمه ديت، وليكن هنخليها 110 بالمنظر ده، بحيث ان احنا قللنا الاضاءه بالمعنى الحرفي. بعد كده هنقلل كمان الاوبازيتي او الشفافيه بتاعتنا حاجات بسيطه، بحيث ان احنا نخليها وليكن في مراحل ال80، بحيث ان الشكل الاضاءه يكون كده ناعم، اضاءه سوفت. بالتالي دي هتكون النتيجه معاك، ودي اول خطوه. بعد كده نقدر ان احنا ناخد الطبقتين دول او الليرين دول، ندوس في الكيبورد كنترول مع حرف الجي عشان ندخلهم في جروب، ونسمي الجروب دوت اي حاجه، وليكن انا هسميه BG1، بحيث ان انا هبتدي افرق ما بين الطبقات بالشكل التالي. بعد كده هنبتدي احنا كده عملنا الخلفيه الباك جراوند بتاعتنا. محتاجين ان احنا نعمل ارضيه بحيث ان التصميم بتاعنا يبقى في باك جراوند خلفيه ورانا وسطح الحاجه واقفه عليه. بالتالي نزيد الواقعيه. بالتالي اول حاجه هنروح نعملها هي ان احنا نيجي عند الفولدر اللي احنا عملنا منه كوبي دوت، هنبتدي ان احنا نعمل منه كوبي مره تانية، كنترول زائد حرف الجي عشان يعمل منه نسخه كمان دوت، هنسميه BG2. وهنبتدي ان احنا نفتح الفولدر بتاعنا ونخفي منه اللون السولد بتاعنا، بحيث ان احنا عايزين منه الاضاءه بس. بعد كده هنبتدي نسحب الجزء الخاص بتاع الاضاءه دوت تحت في المنطقه ديت، وهندوس كنترول زائد حرف التي ونبتدي ان احنا نخلي الاضاءه بالشكل ده صغيره، بحيث ان هي تبقى مقوسه على الارض، بحيث ان احنا نعمل نظام تقوس على الارض. فبالتالي دي هتكون النتيجه معاك. تقدر بعد كده من خلال زرار كنترول ان انت تيجي على الاطراف وتبتدي ان انت توسعها للخارج بالشكل ده، بحيث ان انت تزيد الواقعيه بتاعتك وتزيد في نفس الوقت الارضيه، تخليها مسطحه اكتر على الارض بالمنظر التالي، وتدوس اوكي. كده هيطلع معاك النتيجه بالشكل ده. هنيجي بعد كده نعمل فلتر
واحنا واقفين على لاير الاضاءة هنعمل فلتر وهنختار بلور، كمان المرة دي هنختار بوكس بلور، وهنحاول نخلي التأثير بتاعنا في حدود ال46 بالمنظر التالي، بحيث ان احنا نقلل الاضاءة على الارضية وندوس اوكي. وهنيجي بعد كده هيكون ده الشكل بتاعنا او ده الشكل اللي احنا وصلنا له. بالتالي احنا اصبح معانا باك جراوند واصبح معانا ارضية، وده اللي احنا كنا حابين ان احنا نوصل له من البداية. بعد كده هنروح نجيب اول عنصر معانا وهو عنصر رقم 2. طبعا الماتيريال دي كلها هتلاقيها تحت في وصف الفيديو، تقدر تحملها، هيظهر عندك بالشكل دوت. هنبتدي ان احنا نفرغ التصميم بتاعنا من الخلفيه اللي هي معاه او العنصر بتاعنا. بالتالي انا هنا اختار اداه الاوبجكت سيلكت تول بحيث ان انا اسهل العمليه عليا بالشكل التالي. بالتالي مجرد ما هدوس كليك هيبتدي ان هو يعمل لي عليها عمليه تحديد. بعد كده هبتدي ان انا اطلع فوق ادوس سيلكت اند ماسك بحيث ان انا ابتدي اتحكم في التحديد بتاعي واخليه بشكل احترافي اكتر. بالتالي هبتدي ان انا اغير في بعض الاعدادات ديت بحيث ان انا ابتدي احصل على عملية قص او تحديد للعنصر بتاعي بشكل ادق بالمنظر دوت. وفي نفس الوقت هبتدي احصل على التفاصيل اللي راحت من الديزاين بتاعنا. بالتأكيد انت لو مش عندك خلفية على طريقة القص ديت، انا كنت عامل عنها شرح مفصل في درس خاص بيها، تقدر ان انت تتابعها. وهندوس اوكي هيبتدي يطلع معاك الشكل ده بالطريقة ديت مقصوص بالمنظر ده. بعد كده هنبتدي ان احنا نسحب العنصر بتاعنا للتصميم بالشكل ده ونسيب، هينزل عندك العنصر بتاعك. بعد كده اول حاجة قبل ما تعمل اي حاجة دايما حاول تفهم ان انت اي تصميم او اي عنصر تشده لنافذة التصميم بتاعتك مهم جدا ان انت تيجي عليها كليك وتدوس كونفيرت تو سمارت بحيث ان انت تحوله تصميم ذكي او لاير ذكي، بحيث لو كبرته وصغرته كتير اثناء ما انت شغال ما يتاثرش الكواليتي بتاعه. مهم جدا ان انت دايما تحط الحاجه دي في دماغك. بعد كده هنبتدي ان احنا ندوس كنترول زائد حرف التي عشان نبتدي ان احنا نكبر العنصر بتاعنا شويه، بحيث ان هو مهم ان هو يكون عنصر اساسي في الديزاين بتاعنا. بالتالي هنحاول ان احنا نخطف العين عليه بان احنا نكبر السايز بتاعه شويه وليكن بالمنظر ده، وهنبتدي ان احنا نوسطنه في منتصف التصميم بتاعنا بالمنظر دوت. بعد كده هنروح نجيب تاني عنصر معانا وهو عنصر الصخرة. بالتالي هندوس فايل اوبن ونروح نجيب عنصر الصخرة بتاعتنا وهو رقم 5، هيظهر عندك بالمنظر تالي. هنيجي نحذف هنا، نعمل عملية سيلكت بسيطة على الجملة دي مش عايزينها، هندوس عليها كليك فهتختفي معانا. بعد كده هنبتدي نسحب العنصر رقم 2 معانا بالشكل ده على الديزاين بتاعنا، وهنبتدي نقفل النافذه ديت مش عايزينها. خلاص اصبح العنصر معاك. زي ما اتفقنا اي عنصر انت بتنزله على التصميم بتاعك بتحوله كليك كونفيرت تو سمارت عشان يتحول لاير ذكي. بعد كده هنبتدي ان احنا ندوس كنترول زائد حرف التي عشان نبتدي نصغر العنصر بتاعنا او الماتيريال بتاعنا ونبتدي نظبطه في المكان اللي احنا حابينه. ليكن انا هبتدي اصغر بالشكل ده وهبتدي ان انا اسحبه على بداية حافة المية بالمنظر ده بحيث ان هو يظهر بشكل واقعي اكتر. ممكن كمان ان احنا نصغره حبة كمان لان ده مش العنصر الاساسي معانا في التصميم. بالتالي مهم جدا ان انت يكون عندك سنس او مرونة في توزيع العناصر بتاعتك. ليكن انا هخليه بالمنظر دوت واشده هنا في حافة المية. زي ما انت ملاحظ الجزء ده فيه شادو جاي مع العنصر من البداية، الشادو ده انا عايز الغيه. بالتالي هعمل اماسك لاير من تحت، هنعمل اماسك لاير، نروح لاداة الاستيكة وتتأكد ان انت مختار اللون الابيض، وهتبتدي بشكل برش الصغير ده ان احنا نمشي على الحواف اللي جاي معاها الشادو او الظل بتاعها بحيث ان احنا عايزين نقلل منه شوية ما يبقاش قاتم الديزاين بتاعنا. بالتالي هنبتدي ان احنا نمشي على اطراف الصخرة من تحت بالمنظر دوت او اطراف العنصر بتاعنا بحيث ان احنا نشيل الشادو بتاعنا. كمان هتلاحظ ان عندك جزء خارجي كده ملهوش لازمة، ممكن ان انت تشيله وانت شغال بالاستيكة بالمرة بالمنظر دوت، بحيث ان احنا عايزين العناصر تبقى ماشية مع بعضها
وليكن انا كده مرتاح للمنظر دوت. بعد كده زي ما انت شايف، خلينا بس امسح الاضاءة اللي هنا بالمرة كمان. زي ما انت شايف احنا كده خلاص تقريبا ظبطنا الصخرة. نقدر كمان ان احنا نظبطها اكتر عن طريق ان احنا ندوس كنترول زائد حرف التي ونيجي ندوس عليها كليك ونختار حاجة اسمها وورب، بحيث ان احنا هنبتدي ان احنا نحرك في الصخرة دي بشكل ادق، بحيث ان احنا نبتدي نظبط الحافة بشكل دوراني اكتر بالمنظر التالي، بحيث ان احنا خدنا الكيرف مع زجاجة المية او عنصر المية اللي عندنا، بالتالي زدنا واقعية اكتر. كمان لو لاحظت هتلاحظ ان الصخرة عليها نوع من الاضاءة اللي هي البني اللي هي مش ماشية مع بقية التصميم، بالتالي هنبتدي ان احنا نروح لقائمة ادجستمنت ومن فوق هنختار تأثير لوني اللي هو فوتو فلتر وهندوس كليك عليه، وهنيجي نعمله تحت فليب ماسك بحيث ان هو يظهر الاضاءة بس على الصخرة او التأثير ده يظهر على الصخرة. بالتالي هندوس هنا كليك بحيث ان التأثير يطلع على الصخرة بس. بعد كده هنبتدي ان احنا نيجي عند اللون دوت ندوس عليه كليك وندخل القيمة التالية بحيث ان احنا عايزينه ياخد نفس الاضاءة اللي جاية في التصميم. بالتالي هندوس اوكي وهنبتدي نرفع اللون ده معانا للون للدقة رقم 100 او بوسط 100 بحيث ان الشكل هيكون المنظر العام معانا كده. بعد كده هنبتدي ان احنا نروح نغير المود كولر بتاعها، كليك وهنختار اوفرلاي بحيث ان التأثير هيصبح معانا بالشكل ده. بعد كده هتروح للماسك لاير بتاعها وهتروح تجيب اداة البرش بتاعت الاستيكة ونكبرها شوية بحجم متوسط بالمنظر ده. بعد كده هنبتدي نيجي هنا واحنا مقللين الاوباسيتي بتاع التأثير فوق وليكن هنخليه في حدود 37 وهنبتدي ان احنا نيجي ندوس كليكات بسيطة هنا بحيث ان انا مش عايز امسح الاضاءة كلها ولكن عايز اخففها شوية، اخفف الحدة بتاعتها بحيث ان احنا نحصل على التأثير دوت. ده قبل ده بعد التأثير، وبالتالي اصبح في عملية ماتش كولر للالوان، اصبحت الصخرة ماشية اكتر مع التصميم، بالتالي ده اللي احنا كنا عايزينه. بعد كده نقدر ان احنا نيجي ناخد اللاير ده مع الصخرة ونحطهم في فولدر بحيث ان احنا نكون منظمين واحنا شغالين كنترول مع حرف الجي في الكيبورد هيحطهم في فولدر. الفولدر ده ممكن نسميه اف اكس مثلا او اي اسم انت حابب ان انت تسميه بحيث ان انت تكون بترتب العناصر بتاعتك اثناء ما انت شغال. بعد كده هبتدي ان انا اروح اجيب العنصر التاني معانا وهو في الحالة ديت عنصر الزجاجة، العنصر رقم 7. فبالتالي هاجي افتحه هيظهر عندك بالشكل ده. هتبتدي ان احنا نحذف بأداة السلكت البسيطة الجزء ده لان مش عايزينه. بعد كده هنبتدي ان احنا نسحب الماتيريال بتاعنا لنافذة التصميم ونقفل النافذة دي خلاص مش عايزينها. زي ما اتفقنا اي عنصر انت بتنزله كليك عليه وتحوله كونفيرت تو سمارت لاير ذكي. بعد كده هتخلي لاير الزجاجة ده اعلى لاير في الطبقات بحيث ان هو يكون فوق كل حاجة عندك في التصميم. وهنبتدي ان احنا نيجي ندوس كنترول زائد حرف التي ونعمله عملية تكبير نوعا ما بالمنظر التالي بحيث ان هو يكون نجم التصميم بتاعنا. بالتالي هنبتدي ان احنا نخليه وليكن الحجم ده او ممكن نصغره حاجة بسيطة. بعد كده هنبتدي ان احنا ندوس انتر بحيث ان هو هينزل عندك بالمنظر ده. بعد كده هنيجي نعمل عليه ماسك لاير من تحت، ادد ماسك لاير، وهنبتدي ان احنا نخفي الاوباسيتي بتاعه بشكل كامل بالمنظر ده بحيث ان احنا مش عايزينه يبقى واضح. وهقول لك ليه دلوقتي، لان هنروح لاداة البين تول وهنبتدي ان احنا نمشي على حواف الماتيريال اللي عندنا اللي هي بتاعه الميه بالشكل التالي. تتاكد فوق ان انت مختار باز عشان يبتدي يحدد معاك، وهتبتدي تمشي على سن الحواف بتاعه العنصر الميه بتاعنا بالشكل ده. بعد كده هنكمل بنفس الكيفيه بحيث ان احنا ناخد كل اطراف الميه او سطح الميه بنمشي معاه بالتوازي، وهفهمك ليه دلوقتي احنا بنعمل كده. بعد كده هنبتدي نكمل القص او عمليه التحديد بتاعتنا على حسب الموج بتاع الميه او عنصر سطح الميه
بالمنظر دوت، بحيث ان احنا عايزين ناخد نفس شكل السطح من فوق. بعد كده هنبتدي ان احنا ندوس نقفل العنصر بتاعنا، ونقدر بعد كده ان احنا نحدد الجزء اللي فوق ده بشكل عشوائي، بحيث بس احنا عايزين ان احنا نقفل التحديد بتاعنا. بعد كده هترجع تاني تظهر الشفافية او الاوباسيتي بتاع العنصر بتاع المية بالمنظر ده. بعد كده هتدوس كنترول زائد حرف الانتر، وتتأكد ان انت واقف على الاماسك لاير ومختار اللون الابيض، وتدوس ديليت في الكيبورد بحيث ان هو يحذف معاك كل الازازة من فوق ويسيب الجزء اللي هو في قاع المية من تحت. وده اللي انا كنت حابب ان احنا نوصل له، ان احنا عايزين نقسم الازازة جزئين، لان جزء هيحصل عليه تأثير يدي واقعية اكتر، والجزء اللي فوق هيحصل عليه تأثير مختلف. فبالتالي مهم جدا ان احنا نوصل بالخطوة ديت. بعد كده هنبتدي ان احنا في العنصر بتاع الزجاجة اللي احنا قصيناها دوت نغير في المود كولر بتاعها من نورمال نخليه كولر بورن. بالتالي مجرد ما هتدوس عليها يظهر عندك التأثير بالمنظر ده. وده اللي انا كنت حابب ان انا اوصله من البداية، ان انا اخلي الجزء اللي في المية من تحت يبان كما لو انه في عمق المحيط او في عمق المية من تحت. بالتالي حصلنا على التأثير دوت. بعد كده تقدر عن طريق اللاير ده وانت واقف عليه تدوس كنترول زائد حرف الجي عشان نعمل منه نسخة كمان. النسخة ديت هتيجي هنا عند الاماسك لاير وانت واقف عليها تدوس كنترول زائد حرف الاي عشان يعكس التحديد بتاعك. بالتالي هيظهر ده. هنرجع المود كولر بتاعها نورمال بالمنظر التالي، بحيث ان احنا حصلنا من العملية دي على جزء بان كما لو انه في قاع المحيط بالفعل، الجزء اللي فوق بان كما لو انه فوق في المية. كمان هنحتاج ان احنا نيجي عند اللاير اللي هو الخاص بالجزء بتاع المية من تحت، نبتدي ان احنا نعمل عليه فوق منه على طول لاير فاضي جديد تماما، بحيث ان اللاير الجديد ده يكون ما بين اللايرين. وهنبتدي ان احنا نروح نجيب درجة اللون ديت ونبتدي ان احنا نغمق فيها حاجة بسيطة بالمنظر ده. بعد كده هنروح لأداة البرش بتاعنا الدائري ونتأكد ان هي برش ناعم، وهتبتدي ان انت تصغر البرش بتاعك من الدال والجيم، وهتبتدي ان احنا نمشي على الحواف الحتة ديت بالمنظر ده كده بشكل بسيط جدا. وهفهمك ليه احنا بنمشي على الحواف، بحيث ان احنا عايزين الجزء اللي يبقى فيه تقل بتاع الازازة يبان كما لو ان فعلا الازازة اسمى بشكل واقعي اكتر الجزء دوت. بالتالي هيظهر معاك الشكل ده. هنبتدي ان احنا نروح لفلتر، هنختار حاجة اسمها بلور، وهنختار حاجة اسمها بوكس بلور منها بالمنظر دوت. بعد كده هنبتدي ان احنا نقلل النسبة بتاعتها، وليكن هنخليها 3%. بعد كده هنبتدي ان احنا نقلل كمان هنا الاوبازيتي او الشفافية حاجة بسيطة جدا، ليكن هنخليها في حدود 55، بحيث ان هو يظهر معاك التأثير بالشكل ده، يكون قللت الحدة بتاعته وفي نفس الوقت قدرت ان انت تحصل على شكل قسم الزجاجة بالمنظر ده اكثر واقعية. بالتالي ده اللي بيفرق ما بينك وما بين مصمم ما بيعملش الكلام دوت، لان الكلام ده كلما زدت الواقعية اكتر في التصميم بتاعك كلما ارتفع نسبة المية بتاعتك، او كلما ارتفع نسبة الكواليتي بتاع التصميم والاخراج بتاعك. بالتالي احنا وصلنا لحد كده للمنظور دوت، وده جزء كبير جدا من الديزاين. بالتالي هنبتدي ان احنا نيجي على الثلاث اجزاء الخاصين بالزجاجة ونحطهم في جروب خاص بيهم، كنترول زائد حرف الجي في الكيبورد، فنحطهم في جروب لوحدهم. بالتالي ممكن نسميه اي حاجة احنا نقدر نميز بيها نفسنا، وليكن انا هسميها اس، بحيث ان انا اعرف ان الاس دي فولدر الازازة بالتأثيرات بتاعتها. بعد كده هبتدي ان انا اروح اجيب العنصر او الماتيريال اللي معانا بعد كده، وهو في الحالة ديت اوبن، وهنختار الماتيريال رقم 9 اللي هو هينزل عندك شكل السلحفة بتاعتنا. بالتالي هينزل عندك بالمنظر ده، تسحبه على شكل الديزاين وهتقفل خلاص النافذة دي مش عايزينها. وهنبتدي ان احنا ندوس كليك
وهنحول اللاير بتاعنا كونفيرت تو سمارت بالمنظر التالي. وهنبتدي ندوس كنترول حرف التي عشان نبتدي نعمل عمليه تغيير في حجم الماتيريال دوت. وهنبتدي ان احنا نصغر الماتيريال بتاعنا. طبعا وانا بكبر واصغر الماتيريال بتاعي اثناء ما انا شغال ببقى دايس شيفت والت في نفس الوقت، عشان كده بيكبر ويصغر معايا بنسب متساويه. ولكن لو مش دايس كده بص ايه اللي هيحصل. انا كده هشيل ايدي من على الشيفت والالت في نفس الوقت، هتلاحظ ان عمليه التكبير والتصغير اصبحت مقوسه ومش مظبوطه معاك. بالتالي انا بدوس شيفت والت في نفس الوقت عشان يصغر معايا بنسب متساويه. بعد كده هنبتدي ان انا اسيبه في الحجم دوت، وهبتدي ان انا اجي اسحب العنصر بتاعي في الجزء ده من قاع المحيط او قاع الميه بحيث ان هو يكون في الجزء دوت. بعد كده هعمل اماسك لاير بحيث ان انا هبتدي اضيف اكتر واقعيه، وهروح اجيب البرش بتاعي واقلل برش الاستيكه او اداه الاستيكه واقلل فوق الاوبازيتي بحيث ان التاثير بتاعها هيكون خفيف، وليكن هخليها 25، واتاكد ان انا واقف على طبقه الاماسك لاير. وهنبتدي ان احنا نيجي على اطراف السلحفه من ورا ونبتدي ندوس كليكات بسيطه بحيث ان انا عايز اجزاء تبان فاتحه واجزاء تبان تانية غامقه، بحيث ان الكلام دوت هيخليك تحصل على تاثير كما لو ان فعلا السلحفاء دي في قاع المحيط وجوه العنصر بتاع ماتيريال الميه ده بالفعل. بالتالي دي نتيجة اللي هنكون وصلنا لها. كمان هنضيف اكثر واقعية، بالتالي هنروح لقائمة ادجستمنت وبرضو هنختار حاجة اسمها الفوتو فلتر بالمنظر التالي، وهنبتدي ان احنا ندوس هنا كليك وهناخد لون مقارب للون الخلفية اللي عندنا او للون المحيط. ليكن انا اختار درجة المية ديت او درجة اللون ديت وهدوس اوكي. وهنا اعمل فليب لاير بحيث ان التأثير ما يظهرش على كل التصميم ولكن يظهر على السلحفاة بس. فهاجي هنا ادوس كليك بحيث ان التأثير اصبح على السلحفاة بس، وابتدي ان انا اجي هنا اعلي في اللاير دوت او في الحجم دوت بحيث ان انا اوصله لحدود ال60 بحيث الشكل يطلع معاك كده. بعد كده هتروح لطبقة الاماسك لاير بتاعتها، وبأداة الاستيكة هتبتدي ان انت تحذف الجزء اللي عند الوش او تدوس كليكات عند الجزء اللي عند الوش بحيث ان انت هتحصل في مؤخرة او في نهاية السلحفة على التأثير اللوني التالي، وده المطلوب لانه ضاف اكتر واقعية. بالتالي ده هيكون شكل الديزاين اللي انت وصلت له. تقدر كمان تخلي الجزء دوت في فولدر مستقل، بالتالي كنترول زائد حرف الجي واحنا محددين على لايرين، بالتالي حطيناهم في فولدر تقدر تسميه اي حاجة انت حاببها بحيث ان انت بتسهل على نفسك بعد كده لو حبيت تعدل على التصميم ده تقدر ترجع لاي ماتيريال بسهولة. هنبتدي ان احنا نعمل نوعا ما ماتش كولر للعنصر بتاع الزجاجة بتاعتنا بحيث ان انا ملاحظ ان الاطراف ديت مش مندمجة اكتر مع المحيط الاضاءة اللي حواليها او الباك جراوند بتاعها. بالتالي هرجع للفولدر بتاع الزجاجة ديت وهبتدي ان انا اعمل فوق من قائمة adjustment فوتو فلتر. بالتالي هيحصل التأثير ده هنخليه فليب لاير بحيث ان التأثير يكون على الزجاجة فقط. وهنيجي هنا على اللون بتاعها ندخل القيمة التالية بحيث ان احنا مختارين لون متقارب من لون الخلفية بتاعتنا، وهندوس اوكي. وهنبتدي ان احنا نعلي النسبة دي لحدود ال67 بحيث ان ده هيكون التأثير بتاعها على الزجاجة. لاحظ اطراف الزجاجة من هنا ومن هنا، هنا قبل كده بعد كده هنيجي على الفلتر بتاع الاضاءة ديت الفلتر ماسك بتاعها، وهنبتدي بالاستيكة ان احنا نعلي الاوبازيتي فوق لحدود ال70، وهنبتدي ان احنا نحذف الاجزاء اللي هي في منتصف الزجاجة. بالتالي هنبتدي ان احنا نعمل كليك في منتصف الزجاجة في الحتة دي كده، وفي نفس الوقت نقدر نيجي هنا كده ونصغر البرش بتاعنا من الدال والجيم وندوس برضو هنا في الحتة دي كليك بحيث ان احنا حصلنا على التأثير. ولكن لاحظ التأثير اصبح على الاطراف الخارجية للزجاجة ولكن في المنتصف مفيش اي تأثير. بالتالي ده قبل ده بعد. لاحظ الاطراف، وده خلانا عملنا نوعا ما
عملية ماتش كولر للزجاجة بحيث ان هي تندمج اكتر مع العناصر بتاعتنا. بعد كده هنبتدي ان احنا ننزل تحت في اخر قائمة اللاير بتاعتنا فوق البي جي بالظبط، وهنبتدي ان احنا نعمل لاير جديد. اللاير ده انا عملته هنا عشان يكون خلف الزجاجة ويكون خلف العناصر اللي عندك في التصميم. بالتالي بعد كده هنروح نجيب اداة البرش وهنجيب شكل السحاب. طبعا البرش اللي انا هستخدمه النهارده هتلاقيه تحت في وصف الفيديو، تقدر تحمله. وهختار شكل من اشكال السحاب اللي عندي في البرش بتاعي، وابتدي ان انا اختار اللون الابيض وهعمل كليك في المكان دوت. عشان كده انا نزلت تحت وعملت اللاير من تحت، لان لو سبت اللاير ده فوق لاحظ ايه اللي هيحصل. لو انا ما كنتش عملت اللاير ده من تحت كان هيبقى فوق الزجاجه. بالتالي انا خدت اللاير دوت اللي هعمل فيه السحاب هيبقى تحت خالص فوق الخلفيه بتاعت الباك جراوند نفسها، بحيث ان هو يكون خلف الزجاجه وخلف كل العناصر. بالتالي ده هيكون الشكل بتاعنا. نقدر كمان نختار نوع سحاب تاني، وليكن انا هختار نوع السحاب دوت ومداله الجيم. تقدر ان انت تصغر وتكبر. وهعمل لاير جديد منفصل تماما لاني عايز السحابه دي في حته لوحدها والسحابه دي في لاير لوحدها. وهبتدي ان انا اجي هنا في المنطقه دي، وليكن هبتدي ادوس كليك بالمنظر التالي. ممكن كمان ان احنا نعدل حجمها او نعدل مكانها. بالتالي ده اللي خلاني اعمل كل سحاب في لاير لوحدها، بحيث ان انا وانا شغال اقدر يكون عندي تحكم كامل في العناصر اللي عندي في الشاشه. وليكن انا عايزها بالمنظر دوت. هنيجي للسحاب الاولانيه دي ونقلل الاوبازيتي او الشفافيه بتاعتها نوعا ما لحدود ال80، بحيث ان احنا نكسر الحده بتاعت اللون بتاعها شويه. كمان نفس الكلام هنعمله في السحابه دي، نخليها مثلا وليكن في حدود 87 او 88، بحيث ان احنا حصلنا على الشكل ده في النهايه. وده المنظور بتاعنا. كمان نقدر نضيف في الاخر تأثير بسيط هيضيف لنا واقعية اكتر للتصميم بتاعنا، وهيخلي اي انسان يبص للتصميم بتاعك يخطف عينه في المنطقة بتاعت المنتصف اللي فيها العنصر اللي احنا عاملين له اعلان سوشيال ميديا. وهنا في حالتنا دي هي حالة الزجاجة النستل. بالتالي هنبتدي نعمل التأثير التالي. هاجي اعمل من قائمة ادجستمنت فوق تأثير كونتراست. بالتالي هاجي ادوس هنا وهخلي الكونتراست. طبعا اول حاجه دي هنخليها زي ما هي القيمه ديت، وهنيجي في الكونتراست نخليه وليكن هنخليه احنا 41، بحيث ان ده هيكون التأثير بشكل كامل على التصميم بتاعك. لاحظ الفرق، اصبح فيه زهوه اكتر في التصميم بتاعك والعناصر ظاهره اكتر للعين البشريه. بالتالي المره دي مش هنعمل فليب لاير عشان التأثير احنا عايزينه على التصميم ككل. بالتالي ده هيكون النتيجه معاك. هتيجي بقى على الماسك لاير بتاعتها، وهنبتدي ان احنا نجيب اداة البراش تول او الاستيكة واحنا واقفين باللون الابيض. نكبر البراش بتاعتنا بالحجم ده ونخلي الاوبازيتي فوق او التأثير بتاعها 100. وهنبتدي ان احنا نيجي في الاجزاء ديت وندوس كليك، وفي نفس الوقت هنيجي على الجزء المعاكس ليه ندوس كليك. وهنا نفس الكلام نصغر البراش وندوس كليك، بحيث هتلاحظ عندك اصبح الشكل الكليكات بالمنظر ده في الزاوية الثلاثة اللي من فوق، بحيث ان انا خليت التأثير متركز اكتر للعين البشرية، بيسحب العين البشرية في منتصف التصميم، وده المطلوب عمله. بعد كده هنبتدي ان احنا نروح نجيب العنصر معانا الجديد، وهو في الحالة دي عنصر الطائر رقم 12. الماتيريال رقم 12 هينزل عندك بالشكل ده. تقدر تاخد اي طائر عندك، وليكن انا هاخد الطائر الكبير بحيث ان انا وانا بصغر فيه هناك يبقى محتفظ بالكواليتي بتاعه. وابتدي احدد على الطائر دوت وابتدي اسحبه باداة الموف في التصميم بتاعتنا او التصميم بتاعنا عفوا بالشكل ده. وابتدي ان انا اسحب الطائر. بعد كده هقفل خلاص النافذة دي مش عايزها، وابتدي ان انا اجي هنا كليك واحوله كونفيرت تو سمارت زي ما اتفقنا. بعد كده كنترول زائد حرف التي، وابتدي ان انا اصغر في العنصر بتاعنا او الماتيريال بتاعنا بالحجم دوت. بعد كده هبتدي ان انا اجي كليك وهعكس الصوره بتاعت الطائر دي بحيث اخليه يبص للناحيه الثانيه. فبالتالي هدوس فليب كليك وادوس فليب يبص للناحيه الثانيه، وابتدي ان انا اعمل له عمليه دوران بسيط بالمنظر التالي. وممكن نصغره كمان شويه
لكن هنخليه احنا بالحجم دوت بالشكل ده كده. ممكن كمان نصغره سنة كمان بالمنظر ده، وليكن دي النتيجة اللي احنا وصلنا لها. بعد كده هنبتدي ان احنا نجيب العنصر الاخير معانا، هندوس فايل اوبن وهنروح نجيب عنصر الاحجار الكريمة، هينزل عندك بالمنظر التالي. هنبتدي ان احنا نروح نسحب العنصر دوت هنا ونقفل خلاص النافذه دي، وزي ما اتفقنا كليك عليها كونفيرت تو سمارت. خلاص انت حفظت الكلام دوت، وهندوس كنترول زائد حرف التي وهنبتدي ان احنا نصغر الحجم بتاعها بالحجم ده كده، ونجيب الحجر الكريم ده وليكن مثلا هنخليه احنا في المنطقه ديت، نصغره كمان حبه في المنطقه دي كده. بعد كده نقدر كمان ان احنا ناخد الحجر ده نسخه منه كمان، كنترول زائد حرف الجي في الكيبورد فيعمل لك منه نسخه، او انك تشد العنصر بتاعك هنا في المنطقه دي وتسيب فيعمل لك نسخه برضو، تقدر تستخدم اي نظام. بعد كده هنسحب الكوبي بتاعتها وندوس كنترول زائد حرف التي وهنبتدي ان احنا نعكسها كليك فليب وهنعكس شكلها، وممكن ندي دوران بحيث يبان الشكل مختلف، وممكن نصغرها نوعا ما المره دي اكتر ونضيفها في المكان، وليكن هنضيفها احنا في المكان دوت بحيث ان الشكل العام يظهر بالشكل ده. زي ما انت ملاحظ ممكن تسيب الاحجار الكريمه باللون دوت، وممكن ان انت تعمل لها ماتش كولر بحيث ان احنا نغير اللون بتاعها يندمج مع محيط التصميم اكتر. بالتالي هتروح لقائمه ادجستمنت وهنختار منها التأثير الهاي، بعد كده هيظهر عندك بالشكل ده، وهنبتدي ان احنا ندوس فليب لاير عشان يكون التأثير على الحجر الواحد مش على التصميم ككل. وهنبتدي ان احنا نيجي عند المربع ده ندوس عليه علامة صح عشان يكون عندنا تحكم اكبر في الالوان، وهنبتدي ان احنا نغير في الاعدادات ديت بحيث ان احنا نحصل على اللون مقارب للون الخلفية او متماشي اكتر مع لون الخلفية اللي عندنا. وفي الحالة دي انا حاول ان انا العب في الاعدادات دي بحيث ان انا اوصل زي ما قلت لك للون مقارب للخلفيه او في ماتش كولر للعنصر بتاعنا. ليكن انا هسيبها بالاعدادات ديت لان جبت لون متقارب للون الخلفيه بتاعتنا. التأثير دوت اقدر اعمل منه كوبي كنترول زائد حرف الجي واسحبه فوق الصخره بتاعتنا التانيه وادوس الت ما بين اللايرين واعمل له هو كمان فليب لاير بحيث ان التأثير يكون على الصخرة دي والتأثير يكون على الصخرة دي، ونكون خدنا نفس اللون بتاع الصخرة او الاحجار الكريمة في الاتنين. بالتالي ده هيكون المنظر العام او الاخراج بتاعك. وبكده ده كان درس النهارده، اتمنى ان انت تكون استفدت معايا ويكون الدرس ممتع بالنسبة لك. بالتأكيد اي ماتيريال انا استخدمته النهارده هتلاقيه تحت في وصف الفيديو، تقدر تحمله وتطبق معايا بشكل عملي وتشارك من خلال التطبيق العملي بتاعك ده في الجروب اللي سايبه لك في وصف الفيديو، ده الجروب الخاص بالقناه، بحيث لو عندك اي مشكله اقدر اساعدك فيها. كمان حابب اطلب منك طلب بسيط، ان انت اثناء التصميم حاول تحط التاتش بتاعك او تحط التاتش اللمسه الفنيه بتاعتك، بحيث ان انت ممكن تيجي بفكره خارج الصندوق ويطلع التصميم بشكل افضل، يكون انت استفدت وانا استفدت برضو من الفكره ديت. بالتالي مهم ان انت تحاول وانت بتصمم ما تقلدهوش بنفس الكيفيه، ولكن حاول تحط التاتش بتاعك. وبالتاكيد افضل 5 تصاميم هتشارك من خلال الجروب دوت هتظهر معايا في الفيديو الجاي وهقول لك رايي فيها بكل بساطه. بالتالي مهم جدا ان انت تشارك معايا بشكل عملي. اخيرا ما تنساش لو الفيديو او المحتوى بتاعي عجبك وانت استفدت منه ان انت تدعمه تحت بلايك. عايزين نوصل الفيديو ده 50 لايك او نكسر زرار اللايك بالمعنى الحرفي. مهم جدا ان انت تتفاعل على الفيديو ده بحيث ان هو يوصل لاكبر عدد من الناس، لان قله التفاعل على الفيديو من خلالك بيقتل المحتوى بتاعي. بالتالي مهم جدا ان انت تدعمني، فاتمنى ان انت تدوس لي تحت لايك. كمان ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل اشعارات القناه. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.